سلام أبرحكم كربان كونكم نفنوتات مدبر تلفزيون إرسات كاتولو خميت خون لكم باركس نلو مخاء قديم تقادلاي محمود أحمد شريفو أبشحن شعتميتن 91 عام تمرد أبولونيا عدت اليوم مبل شالشاي فستيفال إرشاويان أبولونيا نمخبار ترقيبو حدا تاريخه وزخونه مدره كم زحلفه وي كم زكافله ذكريو نز مدره زي نعوون نخبرون نمذكار بزعلم نباهم حزنا يمتنا لنا المكتالو بخبرنا عدم بصاي محمود شريفو أبال بوليتكاو بيت صحفت زباو كمبار حرنة إرترا صحافي هزباو محدار قزياو من قصة إرترا أموغانا يركب كمون نفستيوالنا فلوي دمك أذن مهاب كمتي عمت أولمدي أولاد هزباو كمبار حرنة إرترا قجل بحلي نفستيوالنا فلوي دمك أذن مهاب كمتي تتقصكو أموغانا يركبو كمون حربنا بونا أتولد ولد مريم فستيفالنا بوقع المكان وخفاتن قال ود ابن مسمعن نبصاي محمود شريفو عد زخبركن حزب إريتريا دحرناي 30 عامات برتاو قالسي ناصنتو الرغاغيصو اللخو ابزبللو وان كاب كل زحلف فيستيفالات ابزدمقت اغاطامي امنغوخم ترخيبه يوحنا انقع دسبلنا انقع ابصحنا خبل زسمعنا حغوس وسن يبلون اتي 3 مليون زبال حزب إريتريا دارغان فرق زمن مبأتاو مسلو تحديقو غزات إثيوبيا حنسا أمريكا حنسا حبر السوفيت إنا تبراريو بزوفويلوم وتهدراو حجزاتن متبباعن بأزيو زتوسن عقمو بزي قداماو حجز مزنا زي بلو نويحن أساقاقن زمن حليفو كاي تحلل بمقلاس أبز مبصحو أب تاريخنا زحبنن نمثل دك سب أبنت زخونن ينتتبهالي مقنان يكونن تي تاريخو عود جن ناي حزب إريتريا تراي أين برن حزب إثيوبيا ون أب تحت مسبح بحتن تفلقتن غزاتي ربحا أبزي بلوكيناتين ديمقراسياو مسلون كبرتون ترقيسو كساقد هرمسرح بتبع قالسي نشوكوان سرعة توديقو أير ديمقراسين سلامن كستنفس مخالو كالي تاريخاو فساميو فتحاو قالسي حزب إريتريا نمسر رئيس وسانيون قالسي حزب إثيوبيا ديمقراسين سلامن بزرع عالم التحقيقات أبز مدرخ زمبصحهم نخلتيو عواتاتن نمزائي زمدناتات كلتياتهم هزبيتات راي زيكوني نهزبيتات زوبا قرن أفريكا ناي سلامن مرقائن رهوان حديش مقراف أب مخفات عبي أبركتو زلو بمخانيو نتي ترخيبو زل عوات تدرى رابو خمز قبرو للصحات يكونن زخبركن إذا زلنايو وي بتحنا زلنا تاريخاو وان أف تاريخنا أزيو أقداس معراف مخانو أي تسحتونهم ندحري تمليسنا نابد بتحنا زلنا خنقاتو زحلفنايو حسرا مكران زخفلنايو مسواتن إن ذكرلون ترجمون مستمقات إن مرامرلون
أوراخا دحرز خلو زحالفة اتز حالفة نمنتاي كم دنبرن نمساي اتز حالفة ترجمو بقبر من تغرقاقتن انتاي يسبينا انتاي اتز حتى تقبونا وخماي كخنو فتسمون كانوا مسكرون يقبع زبل حتتات إن الألون إن مرامرلون معراف مخانون كلاتنا إن جنزبوي مثلنا نرأس وساننا نناتنتن زحلفنا وقالسي أب هاجرنان مريتنان كم حرا زيقاتات كننبرن كننكساقسن أب هاجرنان مريتنان سريحنا سعيتنان سامانان رهوان كنركب بسلام قسينا خنبر كابنا براسدة تلاقينا كالا أي واي سالساي درجة سب كوين كان منبار تريفو كم سب مسلنان كبرتنان زحلو واللي هو مركب نعانا نزوم حجين نبر زلنا تراي كاي تحتري مسائي ولدوتات كبيرو بسلام أبرهوا كم زنبر نمرققاتي نتي كبورن حسرون واقاز خفنا لتقادلو نبار وحسنت كنا الرقاق وصلون بقار زرخبنا عوات كنا اكبن هاقرنا خنا هانسن يسنا حلي زي بحال بداه امام مخانو كنو رسعو اي قبائن نزي نابرين مبساحكا زركا بحيل سبنا متخخاب والسانيو أبز تفلاليك فلات علم تبتاتينون تتجدون زنبر هزبنا ناب مريتو ناب مريت كبرت تمليسو أم هناك حقرو بزك ألون بعد ما انكساتف كأحد كم مسرتاويان رقحتيو حقيو أبسدد سنة نابران كنتاتن زفطرو حد أياد فتلتات أي سأل نخون إذا يخون نمبر أب حقر مهنات زحتت ستافي قدامنت كوهابو سلزقبا زبكع من ميزان تغيرلو قدم نفسي هاجرين حزبين مبال كم زمرت كاي زخاخركو كحلف ايدلين معرتين هاجر لاي مملاس مدب كالي واناون حصوصون قدايون الله أبرتاو قالسنا بزي كاتم هيوتم زوفيو جغانونا زاليومن زحقزومن زقبوتو سدرابيتات جغانو سوات زختيمو مسترفو قلعون سدران حقازي زي رخوبون زي بلومن سدراتات تقادلتي بزتفلالي موقعتي عدو وإل زخونو جغانو بزسكحكح قفعتات مقزعتي صوبومن نبروتومن عنيو تتبيت زخونو ولدن أحواتن أحاتن بسنك دركن ممزبالن مبقس حدش وات زي بلوم دك حقر كم زلو ولا نحنت دقيق وين تخون أمرونا بناي عوات سمعيد تشفينو كرسعو ما يقبان ما انت سامعهم كحصوهم كن كفلومن ما انت أفريتن هانستن كخونو كن حقزومن مبسعنايو هاجر مهنات قليل حلافنا تايكونن جزاو منجست إريتريا أبستفلالي ميداتات قيس وزلو مدبات داق مهنسا تجذبكم واللهم إذا مدبات زي كبادو جمر سلزخونه كاب دقة تسبيخات راي كا وحسنتن تجباتنتن سلزي بلو اتزت أمامنن أب إدنا زلون ناتنان أبركتو سلزخونه كم وترو قال سنا أبز حج بتحوى زلو خبصح عبي أبركتو خمس قبركم نزقت منا زلو بده أب ممكات كبناي قدم بزيادة أبركتهم كب مبال أمارات يبلون ناي حزبنا التقالالي ناي أمرون قلبتن نواتن أبركتو مسرتاون وساني نخننبر أبداك مهنسا حقرنا ترى مبوراتن كإلاتاتن بقليلو زقمت سلزي كوني كلاتهم موياويان كاب قدم لومي زيادة توفاينتهم كالرقاقو صلو زقباء مدرف مخانون كاي تحساسوكو سقر عيدلين زخبركن
ህዝቢ ኤርትራ ንሓርነታዊ ተጋድልኡ ሙሉእ ናይ ልቡን ዓቕሙን ተሳታፍነትን ምትሕብባርን ኣርእዩ እንተዘይከውን ብውሕዳት ተጋደልቲ ገዘፍትን ሓያላትን ጸላእቲ ስዒሩ እምበይ ምተዓወተን እቲ ሓቂ እዚ ይኹን እምበር ኣዝዮም ውሕዳት ኣሕዋትናን ኣሓትናን ገለ ብጸቢ በጠማምታን ግርህነትን ገለ ተስፋ ብምቑራጽ ገለ መሲልዎም ብጌጋ ካብ ተሳታፍነት ርሒቖም ካብ ኣበርክቶ ተቐጢቦም ከም ዝጸንሑ ዘይሕባእ ምስጢር እዩ ንኹሉ ነገር ግዜ ኣለዎ ኣብ ጉዳይ ሃገር ኣውራ ቱማሊ ከድሊ ከሎ ዘይገበርኩስ ሕጂ ዝበሃል ነገር ስለ ዘየለ እቲ ስራሕ ከዓ ነዊሕን ናይ ወለዶታትን ጉዳይ ስለ ዝኾነ ብዘይስክፍታ ብዝያዳ እኳ ደኣ ዝሓለፈ ንምኽሓስን ቅሳነት ሕልና ረኺብካ ሙሉእ ብምሉእ ንምብርካትን ዓጸፋ ካልኦት ምብርካት ነውሪ ኣይኮነን ምትብባዕን ይቕረን ፍቓድን ዘየድልዮ ሃገራዊ ግቡእ ስለ ዝኾነ ዝኸበርኩምን ዝኸበርክንን ኣብቲ ዝኸፍአ መድረኻት ቃልስና ዝገበርኩሞ ናይ ንዋትን ፍናንን ኣበርክቶ ሃገራዊ ግቡእኩም እኳ እንተኾነ ንታሪኽን ንሕድርን ምስገና ዝግብኦን ዝዝከርን እዩ ብዝለዓለ መንፈስን ተወፋይነትን ኣበርክቶን ኣብ ቅድሜና ንዘሎ ዕማም ዳግመ ህንፃ ግቡእኩም ክተልዕሉ ዘለኒ እምነት እናረጋገጽኩ ከዓ ደጊሜ ዮሃና ብለኩም ዘለዓለማዊ ዝኽሪ ንስዋዕትና ዓወትና ሓፋሽ ባርከስ ክቡራት ኣብ ርሑቕን ቀረባን ኮንኩም ንፈነወታት መደበር ቴሌቪዥን ኤሬሳ ትከታተሉ እዚ መደረ እዚ ገዲም ተጋዳላይ ማሕሙድ ሸሪፎ ኣብ 1991 ኣብ ቦሎኛ ተረኺቡ ዘስምዖ ታሪኻዊ መደረ ምዃኑ ብሰፊሑ ይእመን ተጋዳላይ ማሕሙድ ሸሪፎ ንዲሞክራስን ፍትሕን ብዝነበሮ ጻምእ ኣብ 2001 ምስቶም ብዘይፍትሕን ክስን ዝተኣስሩ ምናልባት 2 ዓመት ጸኒሖም ካብዚ ዓለም ብሞት ወይ ብመስዋዕቲ ዝተፈለዩ ሓደ ምዃኖም ብዙሓት ጸሓፍትን ነቲ ጉዳይ ቅርበት ዘለዎም ይሕብሩ እዮም ስለዚ ንስኹም ዘለኩም ዝኾነ ርእይቶ ተዘክሮ ብዛዕባ ተጋዳላይ ማሕሙድ ሸሪፎ በቲ ልሙድ ኣድራሻና ክትጽሕፉልና ከም ትኽእሉ ክንሕብር ንፈቱ ስጋ ብኻሊእ መደብ ንረኸብ ሰናይ ቅነ Candela